هات ورجيني. احترقت احترقت. انت بلا، عم بحترق انا. إيه ما بتعرف تدير بالك، استنى. ايه برعشي بسرعة بسرعة. ولك هي ساخنة كثير. اعطيني اعطيني ايدك. عم بحترق انا براتشي، عم بحترق. اعطيني اعطيني ايدك يلا بسرعة. على مهلك على مهلك. بتعرف شو، انا هلا صرت متأكدة انه انت واحد طايش ومثل الولد، بتحرق ايدك اول مرة وقلنا معلش، بس المرة الثانية هاد اسمه بلا فهم. انت كذبت علي، ليك لا تكذب علي لانك بتعرف انه انا ما بحب الكذب وبكره كل يلي بيكذبوا. بلا فهم، بتضل عم تحكي وكمان بتأذي حالك. لا تخبر حدا من عائلتك عن اللي صار، والا امك رح تفكر اني عم خليك تشتغل بالمطبخ، فهمت؟ سخيف. لسه ما طابت، خليكي معي شوي بترجاكي. لا. شبك ليش عيطتي؟ ما بعرف انه انتي. ليك وقت الشاي، نحن كنا عم نعمل شاي كرمالكم. يلا تعالوا نشرب سوا، نحن عملنا لكم اياه من كل قلبنا. البسكويت هاتيه، يلا تعالوا لهون. وهي الكاسة مشان ستي ساريتا، وهي الكاسة لشاهانة، وهدول الكاسات إلي ولبراتشي. بصراحة يا جماعة ما حطيت سكر، بس جبته معي، حطوا قد ما بدكم. وهي الشاي، بس انتبهوا لأنه سخن كتير. تمام، تفضلي. عجبك؟ شكرا. طيب كتير. طيب دوقي. ايه. سويتوا شاي من كل قلبكم، شي طبيعي انه يكون كتير طيب، بس بتمنى ما يكون حلو زيادة.